السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إن شاء الله اليوم في هذا الفيديو غنتقاسم معكم معلومات حول السيروتوتيفين، وكذلك غنعطيكم نصائح بالنسبة للأشخاص اللي كيعانيو من مشكل ديال الحساسية. وكذلك في آخر الفيديو غادي نعطيكم وصفات طبيعية جد فعالة للأشخاص اللي كيعانيو من مشكل ديال الحساسية وكيتصابوا بنزلات البرد. وهاد الوصفات كذلك تعاونهم انهم باش يقلوا من المشكل ديال الحساسيه اللي عندهم، وعلاش لا ان شاء الله مع الوقت يتعالجوا. فهاد السيرو اللي غنتكلم لكم عليه هو لعلاج السعال الناتج عن نزلات البرد وعلاج الحساسيه والكحه اللي كتكون بلا حمى. هاد السيرو هو علاج وقائي على المدى الطويل للربو الخصبي اللي هي الضيقة دي التكوين الشديد الحساسية. وهاد السيرو كذلك علاج وقائي للالتهابات القصبية والأعراض الربوية الشكل، وكذلك علاج وقائي للالتهابات القصبية مخاطية الأنف. لكن غنشير واحد المسألة، الموانع الاستعمال اللي ما خاصهمش نهائيا ياخذوا هاد السيرو هما الاطفال اللي كيكون قل من 6 شهور، وكذلك بالنسبه للنساء اللي كيكونوا حوامل. ولو انه يكون عندكم حساسيه وعندكم هذه الاعراض، ممنوع عليكم تاخذوا هاد السيرو، ضروري ما تستشروا مع الطبيب ديالكم. وكذلك هاد السيرو ما يصلحش للنساء المرضعات، ضروري حتى يستشروا مع الطبيب ديالهم. وهو صالح للبالغين والاطفال. وبصفة عامة أي دواء، سواء هاد السيرو ولا أي سيرو ولا أي دواء كيف ما كان، ضروري ما تاخدوش حتى تستشروا مع الطبيب ديالكم. هو غيوصف لكم على حسب الحالة الصحية ديالكم واش يليق لكم ولا لا. هو غيحدد لكم لا دوز، يعني شحال غادي تاخدوا والوقت اللي غادي تاخدوا فيه. ففقط بغيت نشير لهاد المسألة باش ما يبقاش اي واحد غير يدخل شي فيديو يسمع بانه السيرو كيليق لها هاد المسألة وهاد المسألة ويمشي يشريه وياخدو منه راسو. وحاجة اخرى ضروري نشير ليها، هاد السيرو راه ما كيوقفش نوبات الربو، ليس بعلاج فوري. ضروري كتبعوا واحد التريتمون مده اللي كيكون وصفها لكم الطبيب. اما فاش كتجيكم ديك النوبات ديال الربو، ضروري كيكون عندكم البخاخ ديال فونتولين اللي كتستعملوه باش انكم تحبسوا ديك النوبات اللي اكيد كيكون مخرجوا لكم الطبيب. وندوزو دابا التأثيرات الجانبية في بعض الحالات ملي كيكونوا أثناء العلاج، وخصوصا في بداية العلاج، وماشي ديما وماشي كلشي كتبان عليه غير البعض. مثلا في الأول كيحسوا بديك الفتور اللي كيكون خفيف، استرخاء، كيكون جفاف في الفم. في بعض الحالات كيحسوا الدوخة خفيفة، ولكن هادشي كيختفي بعد أيام من العلاج، ما كياخدش واحد الوقت طويل. فهادو من المعلومات اللي حاولت انني نختصرهم لكم ونعطيكم المفيد فيهم حول هاد السيرو توتيفين اللي خاص فقط بالاشخاص اللي كيعانيو بالحساسيه. ونشير لواحد المساله، كاين بعض النساء اللي كياخذوا هاد السيرو وبعض السيروات وحدين اخرين اللي كيكونوا خاصين بالاشخاص اللي كيعانيو بالحساسيه وكيستعملوهم في وصفات لزياده الوزن. فكنقول لهم بان راه كيعرضوا حياتهم للخطر، كي هلكوا في الصحه ديالهم. وراه ما غاديش يغلطكم، راه بالعكس راه غير غينفخكم. من الافضل انكم حاولوا تجنبوا في حال هاد المسائل. الا كنتو كتقلبوا على وصفات لزياده الوزن، فمن الافضل تكون وصفات اللي هي طبيعيه، مواد طبيعيه، اكل يكون مغذي، قاد متوازن. ومن الافضل تكون زياده ديال الوزن اللي معقوله، ما تكونش داك الزياده اللي اكثر من القياس. ففقط بغيت نشير لهاد المساله لان كيضرني في خاطري فاش كنشوف بعض الوصفات ديال زياده الوزن وكيستعملوا فيهم سيرويات ديال الحساسيه. ودابا غنتقاسم معكم وصفه طبيعيه جد فعاله لعلاج نزلات البرد اللي كنديرها ليا حتى وليداتي، اللي كتعطي فعاليه او كتعطي نتيجه من اول استعمال، يعني من النهار الاولاني كتحسوا واحد الراحه. فكتاخذوا واحد اللفته، ممكن اكد يكون لفت ابيض بحال هذا اللي غنوريكم الفوق في الصوره. كتحكوه مزيان في الحكاكه اللي كتكون رقيقه، وكديروا في شي طاسه او جبانيه اللي كيكونوا ديال الزاج، وتزيدوا عليه العسل الطبيعي سواء ديال الليمون او ديال الزعتر او اي عسل متوفر عندكم. وكتسدوا عليه، كتغطيوه وكتخلوه محطوط واحد المده ديال ساعه وجوج سوايع على حساب شحال ما قديتو. يعني الماكسيموم ما يفوتش 4 سوايع راه يكون طلق لكم الماء ديالو. وكتاخذوا تصفيو داك الماء وتعطيو وليداتكم معلقه
من بعد الاكل او قبل الاكل 3 المرات في النهار. فهاد الدواء جد فعال، جد صحي، واللفت غني بزاف ديال الفوائد اللي كيعالجوا نزلات البرد، ومن بينهم فيتامين سي. فهاد الوصفة ممكن تحتفظوا بها في الثلاجة مدة ديال يومين كحد أقصى، ومن بعد تعاودوا تصاوبوا واحدة أخرى. فيفضل تاخدوا لفتة اللي تكون حجم ديالها متوسط، وتستعملوها في نهارها، وكل نهار تصايبوا حاجة جديدة باش تطمنوا بأن داك اللفت ما يبقاش واحد المدة طويلة ويتعفن ليكم. فهاد الوصفة جد فعالة، ممكن تعطوها لجميع الأعمار، كذلك الحوامل والمرضعات ممكن ياخدوها ما يخافوش منها. فهي وصفة فعالة وكتعطي نتيجة من أول استعمال. ودابا ندوزو للوصفة الثانية اللي غتكون بالقرنفل، وكتليق هاد الوصفة للاشخاص اللي كيعانيو مشكل احتقان الانف، نيفهم مخنوق، عندهم سيلان الانف اكثر من القياس، كذلك كيحسوا بالحلق ديالهم مجروح. فغادي تاخدوا كاسرونه، ديروا في واحد القياس ديال الماء، ديروا فيها واحد شويه حفينه ديال القرنفل، وتغطوا ديك الكاسرونه، ضروري تغطوها باش ما يضيعوش داك المكونات وهي كطبخ في داك الماء. غديروا الكاسرونه غير طلع ديك الفوره، يعني غير يسخن يغلى الماء كتطفوا عليها وكتجيبوها تحت منكم، وتكونوا ديك الوقيته غادي تنعسوا. يعني ماشي ديروا هاد البخار وتنوضوا تخرجوا او ديروا شي حاجه، تكونوا ديك الوقيته غادي تنعسوا. كتحطوا حداكم ديك الكاسرونه، كتحلوها تعروها، كديروا تخلوا داك البخار يطلع لكم نيشان مع وجهكم، ومن الافضل تغطوه من الفوق بشي فوطه وانتم حادرين على داك البخار باش تنشقوه. فهاد الوصفه جد فعاله وكتعطي نتيجه من اول استعمال، وغتنعسوا مرتاحين. والقرنفل معروف بانه جد رائع في الوصفات الاشخاص اللي كيعانيو من مشكل ديال الحساسيه. كذلك نفس الشيء ممكن انكم ديروا الكاليبتوس بنفس الطريقه. واخر وصفه نتقاسم معكم ان شاء الله اليوم في هذا الفيديو بعشبه من ريوت اللي كتشوفوا معايا الفوق في الصوره. فهاد العشبه جد رائعه للاشخاص اللي كيعانيو من ان الانف ديالهم سوا كيسيل بزاف او مخنوق. فكتاخذوا هاد العشبه كتدقوها في مهراز او بشي حاجه حتى كيبدا يخرج منه ديك العصاره او داك الماء ديالو، وكتعصروا في الانف ديالكم في كل فتحه بوحدها. شويه كتحسوا بان باغيين تعطسوا، غتبداو تعطسوا ويخرج كاع داكشي كامل اللي في الانف ديالكم ويتنقى لكم. ممكن ديروها 2 مرات في النهار او مره واحده في النهار، دروش اكثر من هذا القياس. جد رائعه وكتليق حتى للوليدات الصغار اللي كيكون كيسيل الانف ديالهم مزيان، فكتنقي لهم وكذلك كتعالج لهم مشاكل اللي كيعانيو منها في الانف ديالهم وكيتنفسوا مزيان. وإلا بغيتوا معلومات اكثر حول هاد العشبه غنخلي لكم تحت في صندوق الوصف رابط ديال الفيديو اللي كنت فايت لي سجلته وحطيته في القناه. وإلا عجبكم هاد الفيديو ما تنساوش ديروا لي اعجاب، وإلا اول مره كتشوفوا القناه ديالي ما تنساوش تشاركوا عندي وتفعلوا زر الجرس باش توصلوا بكل جديد، وتقاسموا الفيديو مع الناس اللي عزاز عليكم باش كذلك يستافدوا.